انا مش مصدقه ان هنعيش من غيرك يا زبيده. ما خلاص بقى يا ام زبيده، اجمدي امار. وبعدين كلها يومين وخالي راضي هيجي يقعد معاكي، وما انتش قاعده لوحدك، ما البنت تاني قاعده معاكي اهي. اسمعي يا بنتي، ما فيش حد بيحل محل راجل البيت، وانت كنت راجلنا. ومن الرجوله اني ما اتاخرش عن اداء واجبك يا دكتوره، خصوصا لما التكليف يجي لي في القاهره. عارفه يعني ايه القاهره؟ ما انا مش خايفه عليك الا من القاهره، انت طيبه وعلى نياتك، وخايفه يضحك عليك. ايوه والله يا ماما، انا بقى بقول لك اختي زبيده دي هبله وهيستعبطوها. بس يا بنت بلاش عبط، القاهره معروفه بناسها الطيبين. انت ما سمعتيش عمرو دياب وهو بيقول هنا ناس تشيل عنك همك وتقاسمك فيه، وكمان بيقول وفي عز فرحك تفرح لك وتشاركك فيه، يعني ناس زي الفل. شوفي ازاي يعني هي بالاغاني. طب ما سمعتيش بقى اغنيه اهل كايرو وهو بيقول الكل عامل مثالي ونازلين في بعض يعايروا، ياما البدل بتداري سلطه ومحدش داري. هو ده وقت هزار منك ليها؟ خلاص بقى يا ماما، بنتك راجل. اسمعي ما اقولك، وافتحي مخك كويس وبلاش الطيبه الزياده، واوعي تصدقي اي كلام يتقال. فقوس هنا حاجه والقاهره حاجه تانيه خالص. انا ابن مصر، انا ضد الكسر. يلا بقى يا ماما هتعطليني كده، عايز اسلم عليكي عشان القطر ما يفوتنيش. مع السلامة يا دنايا. مع السلامة. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.